السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ديالي. اهلا وسهلا بالمشتركات الجديدات في القناة وحتى المشتركات القديمات اللي دائما معايا، الوفيات اللي لا يخطيهم عليا. دونك الفيديو ديال اليوم هو نزولا على الطلبات ديالكم، هو محنشه بربعه ديال الحشوات. فيه حشوه ديال السمك، حشوه ديال الجبن، حشوه ديال الدجاج بطريقه ديال البسطيله ديال الدجاج، حشوه ديال الكبده مشرمله. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. نتوما بطبيعه الحال غتختاروا اللي كيناسبكم واللي كيريحكم. ممكن انكم ديروا الحشوات بربعه، كيف ممكن ديروا حشوتين فقط او واحده فقط، يعني لكم الاختيار. المهم انا غير حاولت نعطيكم واحد الحاجه اللي هي حصريه ولاول مره على اليوتيوب، واللي غادي تحمر لكم الوجه ديالكم قدام الضيوف ديالكم. طبعا باش ما نطولوش، تفضلوا شوفوا الفيديوهات، الصور وطريقه التحضير. غادي نحتاجو نص كيلو ديال القمرون نقي، اولا كيلو بالقشور اللي بغيتو كنقيوه. الا كان فيه داك الوسخ ديالو كنحيدوه لانه هو اللي كيخمز لينا القمرون. كنديروه في واحد الشبك ونخليوه على الاقل واحد ساعتين او 3 يستقطر مزيان. من بعد كنديروا واحد الورق النشاف على واحد الطبسيل، كنديروا القمرون ديالنا فوق منه وكنبقاو كنحيدوا داك الماء زائد، لان دائما الحوت ديالكم اما فاش كتبغيو طيبوه اولا فاش كتبغيو ديروه في بسطيله او اي حاجه، ملي كيكون هي كتغسلوه كديروه كيطلق الماء وكيجي مبجبج وما كيجيش زوين. يعني من الافضل نشفوه، نعطيوه وقت انه ينشف ونديروا له هذه الطريقه هذه. من بعد كنديروه في واحد الاناء اولا في واحد الجبيبينه، وكنديروا واحد المعلقه ديال الزعتر، القليل من الملح، القليل من الابزار، وواحد معلقه ديال العطريه ديال السمك، اما كتوجدوها في البيت اما كتتباع جاهزه. كنديروا تقريبا واحد 2 معالق او معلقه ديال زيت الزيتون. اللي كيقول لك ان الحاجه ملي كنبغيو نشرملوها ما كنديروش فيها الزيت لان ما كتشربش العطريه، فهذا غلط. ملي كنديروا ديك المعلقه ماشي مشكل، وكنشرملوا الزيت القمرون ديالنا بهذا الشكل، ثم كنخليوه. ومن الافضل ليله كامله هكذا كنربحوا الوقت وكنحيدوا علينا داك التماره، يعني كنفرقوا الشغل ديالنا. كنحتاجوا هنايا نص كيلو ديال الكالامار، كنديروا له القليل من الابزار، القليل من عطريه ديال السمك اولا بهارات السمك، تقريبا واحد الملعقه. كنديروا الملح وكنديروا واحد المعلقه ديال المعدنوس مقطع رقيق، خصوصا الا كانت العطريه ديالنا ديال السمك ما فيهاش المعدنوس ميبس. غادي نديروا واحد شويه ديال الحليب حتى كيتغطى لينا تقريبا الكالامار ديالنا. بالنسبه للحليب، هذه نصيحه كنعطيها لكم البنات، دائما الكالامار ديالكم مرقدوه في الحليب اقل وقت، يعني 2 ديال الساعات واكثر وقت ليله كامله. عاد داك الساعه طيبوه ولا قليوه ولا، لان كيجي رائع وكيجي كيذوب في الفم. غادي نخليوه حتى هو يرتاح في الثلاجه ليله كامله. غنمشيو للسمك الاخر، السمك الابيض. انا هنا درت الميرلون، عندي فيها كيلو، ولكن احتاجيت غير قل في هذه المحنشه هذه ديال 45، والباقي درتو في حاجه اخرى. يعني بالنسبه للعطريه غادي نديروا نفس الشيء مع داكشي الاخر، وغادي نزيدوا واحد معلقه صغيره ديال ازير. غادي نخلطوا بواحد 2 ديال المعالق هكذاك ديال زيت الزيتون كيف ما كتلاحظوا. ومن بعد كنديروها على السمك ديالنا. الا بغيتوها البنات ديروا شرموله ديال الحوت دابا وتشرملوا الحوت ديالكم كامل، راه ما كاين حتى شي مشكل. المهم انا درت بحال هذا الشيء، وكان ضروري خاصني ندير شرموله ديال الحوت الكبد ديالي اللي غنديرو حتى هو في الحشوه. فشرملت هكذا، ومن بعد زدت واحد شويه ديال شرموله ديال الحوت اللي بغيت نطيبو. غادي نخليه ليله كامله. غادي نمشي دابا نصاوبو الشرموله ديال الحوت. غادي نحتاجو واحد زلافه ديال القزبر ومعدنوس مفروم.
معلقة صغيرة ديال بابريكا أو التحميرة، معلقة صغيرة ديال الكمون، القليل من الملح، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال الإبزار، واحد جوج ديال الفصوص ديال الثوم كبار محكوكين، نصف حامضة مصيرة، معلقة كبيرة أو معلقة أو جوج ديال المعالق ديال الهريسة على حسب الذوق، القليل من عصير الليمون، والقليل من زيت الزيتون أو الخل اللي بغيتو في عوض الليمون. في المهراز اولا في الطحانه ديالكم كنديروا كلشي، القزبر والمعدنوس، البابريكا، الكمون، الخرقوم، الملح، الابزار، الثوم، نص حامضه مصيره. كيف ما كتشوفوا هنا درت الحامض المصير اللي كيكون شويه معسل، ممكن ديروا حتى الاخر ماشي مشكل. واحد ملعقه او جوج معالق على حسب الذوق ديال الهريسه. كاين اللي كيدير صلصه الطماطم المصبره، انا ما كنديرهاش، ما كتعجبنيش بزاف. كنديروا واحد شويه ديال الماء، تقريبا واحد جوج معالق هكذاك، والقليل من زيت الزيتون، واحد جوج او ثلاثه ديال المعالق. كنطحنوا الكل حتى كنحصلوا على واحد العجينه. هذه هي العطريه ديال الحوت، اكيد كل السيدات كيعرفوها. كنخليوها جانبا وكنمشيو للكبده ديالنا. عندي هنا نص كيلو ديال الكبده ديال البقري، ممكن ديروا الكبده بيبي، الكبده ديال الدجاج، اي حاجه. كاين بزاف ديال الطرق البنات ديال الكبده باش نحيدوا هاد القشره. ممكن اننا نشويوها واحد شويه على الفحم، اولا في واحد المقلاة، اولا نديروها في واحد الماء غليان مع الحامض لمده واحد دقيقه او ما كاملاش. انا ما درتش هادشي هذا، غسلت الكبده ديالي، درتها تسقطر حتى هي خليتها تقريبا واحد ساعه تحيد داك الماء ديالها وكلشي. من بعد حيدت لها القشره، قطعتها مربعات صغار وضفت عليها واحد 3 ديال المعالق ديال الشرموله اللي درت. غادي نخليها حتى هي ليله كامله في الثلاجه، وغادي نمشيو نوجدوا الحشوه ديال الدجاج بحال الحشوه اللي كنديروا في بسطيله ديال الدجاج تماما. غادي نحتاجو واحد الدجاجه من وزن كيلو و800 هكذاك، لان كل ما الدجاج في البسطيله كيكون صغير خصكم تعرفوا انه كيجي بنين بزاف. غادي نغسلوها مزيان بالملح، وغنحيدوا الملح ونديروا الحامض، نقدروا نديروا الزنبوع، الدقيق الابيض، سكينجبير. كاين بزاف ديال الطرق ديال غسل الدجاج اللي هي زوينه، نقدر نديرها لكم ان شاء الله في فيديوهات جايه. المهم كنغسلوا الدجاج ديالنا، كنخليوه يستقطر حتى هو مزيان حتى كيتحيد منه الماء، عاد ديك الساعه كنشرملوه. غادي نحتاجوا الكاس مع مرش ديال اما زيت الزيتون اولا زيت الزيتون مخلط مع زيت نباتي، نقدروا نديروه نص نص اللي بغينا. القليل من الملح، معلقه صغيره ديال السمن، معلقه صغيره ونص ديال السكينجبير، شويه ديال الابزار، نص معلقه صغيره ديال الخرقوم، وزلافه ديال القزبر ومعدنوس مفرومين. اول حاجه غادي نديرو القليل من الزيت، ماشي كله، غير واحد ربع كاس تقريبا، مع داك القزبر والمعدنوس، الملح، جميع التوابل. غادي نخلطوهم مزيان حتى غادي يندمجوا لينا. غادي نجيبو الطنجره فاش غادي نطيبو الدجاج ديالنا، وغادي نشرملو هاد الدجاج مزيان حتى هو باش يدخل فيه العطريه. وانا دائما كنفضل، قلتها لكم حتى فاش كنت درت معكم البسطيله الوزانيه، غتلقاوها لتحت ديال الدجاج. دائما من الافضل تشرملو الدجاج قبل، كيجي لذيذ بزاف وكيجي بنين بنين بنين، يعني ماشي غير طايب غير هكاك وصافي كيجي باسل، لا بالعكس، كيجي مشرب ديك الشرموله مزيان، كيجي حتى في البنه ملي كتذوقي كيجي بنين. دونك كنشرملو بحال اللي قلنا ديك الطريفات كاملين بهذا الشكل هذا، وكنخليهم حتى هما ليله كامله. وإلا ما بغيتوش هاد الطريقه البنات ديال ليله كامله، ممكن انكم تشربلو اقل وقت ممكن هو جوج ديال الساعات، يعني ساعتين. صافي دابا ما بقى لنا ما يتشرمل. كنجبدوا اول حاجه الدجاج، كنديروا واحد العود ديال القرفه، شويه ديال السيبيزات، تقريبا واحد الوحيده، كيلو ديال البصل مقطع شنانف، الزيت اللي بقات لنا في داك الكاس، وكاس ديال الماء مخلط مع شعيرات ديال الزعفران شعرات، تقريبا واحد 3 ديال الشعيرات او 4. ما تكثروش الزعفران شعره، كاين اللي كيكثر وكيجي المذاق ماشي زوين نهائيا، كيجي داك الزعفران غالب وما كيجيش المذاق زوين ديال البسطيله ديال الدجاج. صافي كنردوهم على النار وكنبقاو كنحركو مزيان. كيف ما لاحظتوا اننا درنا كاس مع مرش ديال الماء،
فهو الماء غادي يطلق، داك الدجاج كيطلق لينا الماء. مع التحريك منين غادي يبان لنا أن غلات، غادي نغطيو الطنجرة ديالنا، وغادي نخليو هاد الدجاج هذا يطيب لنا لمدة ديال ساعة ديال المكانة. ساعة يعني الدجاج عندنا ماشي كبير بزاف، ساعة كيكون كافية أو ساعة إلا ربع. دائما كننصحكم أن النار تكون منخفضة. صافي دابا الدجاج طاب، ها نتوما كيف كيبان لكم. غادي نديروه فواحد الشبك يستقطر كامل، ثم غنخليوه جانبا. غنمشيو نحيدو ديك البسيبيصه والقرفه وكلشي اللي عندنا في المريقه، ثم نضيفو واحد شويه ديال السكر. بالنسبه للحلاوه كيبقى على حسب الذوق ديال كل واحد، ما كتعجبنيش البصله تكون حلوه بزاف عاوتاني حتى كتكهم، غير شي شويه. بحال اللي كتشاهدوا ان المرق جد لذيذ، اللون ديالو رائع. صافي كيف ما قلنا غادي نضيفو اما العسل اما السكر العادي اما السكر الاسمر، كلها يدير على حسب القياس اللي بغا. انا هنا تقريبا درت واحد جوج ديال المعالق. غادي نبقاو نخلطو مزيان داك البصيله حتى غادي يختفي لينا الماء تماما. ما غاديش نتوقفوا بالتحريك، هذه صراحه هي ماشي هي اصعب مرحله في البصيله، هي فاش كتبقاي كدوزي ديك البصله وكتبقاي واقفه عليها، يعني ما خصكش تسمحي فيها باش ما كتلصق لكمش وباش ما كتحرقش. صافي حتى كيختفي لينا بحال اللي قلنا الماء تماما، وكتبقى لنا غير الدميعه في البصله. في هذا الاثناء كاين اللي كيبغي يدير البيض يديرو، انا اكتفيت غير بالبصل. باش غادي نخلط واحد القليل منه في الدجاج ديالي، وخليت القليل باش درت به حاجه اخرى. فرتت الدجاج ديالي، حيدتو الجلده العظومه، تاكدوا ان ما كاينش كاع العظم، خليته جانبا. جبدت القمرون ديالي، درت واحد المقله على النار ودرت فيها معلقه ديال الزبده، ودرت فيها واحد معلقه ديال شرموله ديال السمك. كندوزوهم شي شويه، ما خصهمش يطيبوا بزاف لان باقيين غادي يطيبوا فاش غادي نديروا المحنشه ديالنا في الفرن. يعني غير على ما يبدا اللي يبان لكم اللون تبدل صافي، وديك الساعه كنديرهم في واحد المصفات. ضروري السمك ديالنا في بسطيله ديال الحوت ولا في المحنشه ولا في اي حاجه فيها الورقه انه يكون ناشف نهائيا. هنا غنجبدوا الكالامار ديالنا وغادي نخليو نفس المقله نديروا عليها معلقه صغيره د الزبده، شرموله عاوتاني، وندوزوه دغيا دغيا كيطيب بواحد السرعه اللي خياليه. غير يبان لكم انه بدا كيتجمع، كتقيسوا فيه بيديكم كتلقاوه انه صافي يعني كيتفرتت، راه مزيان وطايب وفتي. كنصفيوه حتى هو ونديروه بنفس الطريقه في واحد المصفات. دابا غادي ننتقلوا للفطر. غادي ندير الفطر الاسود والفطر الاخر. بالنسبه للفطر الاسود غادي نديروه في ماء دافئ واحد شويه على ما كيتنفخ. هنا درت الفطر الطري. غادي نقطعو بحال هكا. بالنسبه للناس اللي غتكون باغا دير بسطيله ديال السمك فكتخليه بحال هكا صاين يعني كبير، عاد كدوزو. واللي باغي يدير محنشه خاصو يتقطع رقيق. صافي المهم من بعد ما قطعته كنديرو حتى هو مع واحد المعلقه صغيره ديال الزبده في نفس المقله، وكندوزو حتى هو. كنزيدو عليه واحد المعلقه الا بقات ديال الشرموله، وكنبقاو كنخلطو مزيان. كنمشيو لهذا الفطر الاسود اللي منتفخ. انا هنا كنوريكم المراحل بالنسبه للمبتدئات اللي ما عمرها ما خدمات بالفطر الاسود ولا شي حاجه. صافي كنمشيو كنقطعوه بحال هكذا، ثم كنضيفوه للفطر الاخر. ممكن انكم تستعملوا الفطر المعلب، اي فطر نتوما كتحبوا. كندوزوه بحال هكا، كنجهدوا شويه المقله باش كيشرب لينا ديك الشرموله وكلشي، ومن بعد حتى هو كديروهم في واحد المصفات. نخليو لكل جانبا. نمشيو للسمك الابيض ديالنا. هذا فاش غادي نطيب نيت السمك راه مدهون بالزيت من الاسفل. غادي ندخلو الفرن مسخن من قبل على 180 درجه لمده 15 دقيقه، او من 15 ل 20 دقيقه على حسب الفرن ديالكم. كنجبدوه كيف ما كتلاحظوا. كنحاول نقطعو متوسط لان عندي هنا محنشه ما عنديش بسطيله. البسطيله كيبغي يبقى كبير باش كيبان. غادي نمشيو نديرو القشور ديال
القمرون فواحد شويه ديال الماء، وغادي نديروه معاهم بصله صغيره ورقه سيدنا موسى. غادي نخليوهم على النار حتى غادي يغلاو بهذا الشكل هذا. ثم غادي نصفيو داك القشور ديال القمرون، وفي داك الماء غادي نديرو فيه الشعريه الصينيه ديالنا، العلبه الصغيره ماشي الكبيره، الصغيره. صافي غادي نديروها في واحد الشباك تسقطر، وغادي نديرو معاها شويه ديال الهريسه، وغادي نبقاو كنخلطوا باليدين ديالنا مزيان حتى غادي تشرب لينا داك الهريسه. ندوزوها في واحد المقله تكون ناشفه لمده دقيقه غير باش كتنشف لينا شي شويه. وكنضيفوا لها واحد القليل من قشور ديال حامضه مصيره مقطعه رقيقه بحال اللي كتشاهدوا. كنخلطوها وصافي، وها هما العناصر كلهم واجدين باش نديروا بسطيله ديال السمك. بالنسبه للناس اللي كتبغي دير بسطيله ديال الحوت وما كتكونش مثلا دايره شي حشوه الفرomاج، مثلا بحال انا دايره الفرomاج في الحنشه، ما بغيتش ندير الفرomاج في هنايا في الحشوه السمك، فكديروا الجبن كتحكوه باش كيعطيكم التعليكه في البسطيله ديالكم. المهم خلطت جميع المقادير دابا بحال اللي كتشاهدوا، خليت السمك الابيض حتى الاخر باش ما يتعجليش، خلطت باليدين ديالي مزيان كيف ما كتشاهدوا حتى اندمجت ليا داك الشعريه مع السمك كله. نضيف دابا السمك الابيض، انا درت غير نصف الكميه والنصف الاخر خليته حيت كان حاجتي به. تقريبا يعني في المجموع غنكون درت واحد نص كيلو ديال الحوت الابيض في هاد المحنشه هادي. صافي كنديروا شويه ديال صلصه الصوجه اختياريه، اللي ما بغاش يديرها ماشي مشكل، وكنخلطو مزيان وكنخليو هاد الحشوه واجده جانبا. غنمشيو دابا نطيبوا الكبده ديالنا. غادي نديروه في واحد الطنجره ولا في واحد المقله القليل من زيت الزيتون، ثم غادي نديرو الكبده مشرمله ديالنا طيب. الاشاره فقط، الكبده مقطعه مربعات رقاقين بزاف على قبل المحنشه، لان الا كانوا المربعات غلاظين فغادي يجيو لنا باينين فاش غادي نلويو المحنشه ديالنا. غادي نضيفوا القليل من الماء مخلط مع شويه الشرموله اللي بقات لنا في الاناء، نخليوها طيب لمده تقريبا ديال 5 ديال الدقائق. الكبده ما خصهاش نهائيا طيب بزاف، كل ما طبت بزاف كل ما كتقصح، يعني حنا نبقاو نراقبوها حتى تبان لنا انها كذوب لينا في اليد صافي ونطفيو عليها. كيف ما كتشاهدوا انا هنايا كتبان لي بقات لها غير واحد شحال واحد شويه ونطفي عليها، ثم نديرها في واحد الشبك ونخليها تسقطر. شوفوا دابا الحشوه ديال الجبن، عندي هنا 35 حبه ديال الجبن كيري مربع، اللي غادي نخلطو مع زلافه ديال المعدنوس مقطع، زلافه صغيره. غادي نخلط مزيان باليدين ديالي بحال اللي كنعجن. كيف ما كتشاهدوا حشوه رائعه جدا، كتجي بنينه وسهله. منين غادي يندمجوا لنا مزيان مع بعضهم الجبن والمعدنوس، غادي نديروهم في واحد جيب الحلواني اللي يكون الراس ديالو دائري عادي، يكون كبير شويه باش كيخرج لنا لو بودان زوين ومقاد. الا ما كانش جيب الحلواني كنقدروا غير بين يدينا نبقاو كنلويو هكا حرابل ونحطوهم في الورقه ديال المحنشه. من بعد ما بردوا لي الحشوات ديالي غادي نمشيو دابا للمونطاج. غادي نحتاجو زبده مخلطه مع الزيت اولا الزيت بوحديتها، القليل من الدقيق اللي كنخلطوا معاه القليل جدا من الماء، وكنبقاو كنخلطوا مزيان بواحد الفرشات حتى كنحصلوا على واحد لاباط بحال هكا بحال الجير، هي باش كنلصقوا الورقه ديالنا اولا اصفر البيض. غادي نمشيو للورقه الكبيره ديال البسطيله. كنختاروا الورقه ديال الزيت ماشي الورقه ديال البخار، لان الا درنا المحنشه بورقه البخار فهي كتفزر خصوصا الناس المبتدئات. يعني انا كنصحكم انكم تستعملوا ورقه الزيت. غادي نقطعوا داك الجوانب اللي كيكونوا حورش، كنفتحوا الورقه بحال هكا وكنقسموها على جوج. بالنسبه ليا انا فاحتاجيت 8 ديال الورقات كبار، يعني غيكون واحد نص كيلو هكذاك. بالنسبه للناس اللي مبتدئات كنصحكم انكم ديروا كيلو الا ربع، باش حتى الا مثلا شي وريقه تقطعوا ولا ما تلووش مزيان بشي حاجه تلقاو فاش ديروا لو غاتراباج. المهم بحال هكا كنحيدوا ورقه على اختها بهذا الشكل هذا،
كندهنوا طاولة العمل مزيان بالزيت والزبدة باش ما يلصقولناش داك الوريقات. نلصقوا كل ورقة مع الأخرى بأصفر البيض أو بالدقيق. كيف ما كتشوفوا الورقة الأخرى النصف اللي دائري من داك الجهة، والورقة الثانية اللي حطيت حداها النصف اللي دائري من الجهة ديالي، يعني كنخالفوهم باش كيعطينا بحال شي مستطيل. صافي كندهنوا مزيان الزبده والزيت، وبطبيعه الحال كنحاولوا نلصقوا مزيان كل جانب مع الاخر حتى كنكملوا. المهم في كل دوره البنات اولا في كل حربول درت جوج ديال الورقات اللي هما قسمتهم على جوج راه باينين. صافي من بعد غادي نحط الحشوه. انا هنا نورمالمون خصني نبدا بالكبده، ولكن ملي كنت كنصور كانت بزاف كتطفى لي لاباراي لان ديشارجات. المهم هنايا بديت لكم كموديل، ومن بعد نتوما كديروا بنفس الطريقه لكل شيء. انا هنا غادي نحط الحشوه دابا ديال السمك. ديروا شويه ديال اصفر البيض اولا الدقيق في الجوانب، يعني في الجانب اللي من لهيه والجانب اللي من هنا، باش فاش كتلويو كتلصق مزيان الورقه على الحشوه. ونسيت ما قلت لكمش اننا دائما الورقه داك الجهه الملسه هي اللي كتكون يعني في الاسفل، باش فاش كنلويوها كتصبح من الفوق. كنلويو مزيان كيف ما كتشوفوا. الحشوه خاصها ما تكونش كثيره باش ما تطرطقش لكم المحنشه، وكذلك ما تزيروش داك التزيار بزاف حتى كتقجوا الورقه وتقدر تطرطق لكم. وديما في الجوانب باش كيلصق لنا مزيان الحربور راه كنديروا اما اصفر البيض اما داك الدقيق اللي مخلط مع الماء. كنأكد عليكم باش ما تنساوش. اذا هنا اول حاجه بديت بها انا هي الحشوه ديال الكبد. الكبده مقطعه رقيقه حطيتها بنفس الطريقه، بديت كنلوي بنفس الطريقه. جبت الصينيه ديال المحنشه الخاصه بالمحنشه اللي كتكون ساهله باش كتزلقي غير المحنشه فوق التبصيل، مدهونه عندي بالزيت مزيان. كنشد داك المحنشه وكنبقى يد كتلوي ويد كتبقى كدور داك الصينيه باش ما كتعذبناش وباش كنحطوها بكل راحه كيف ما كتشاهدوا معايا هنايا. اذا كنبداو كنلويو بحال هكا بيدينا كيف ما كتشاهدوا. صافي غادي نخليوها جانبا، وهنايا غادي نديرو من موراها الحشوه ديال الدجاج. بالنسبه للدجاج خلطت معاه شويه ديال البصله بحال هكا، وديك البصله اللي بقات راني حاجتي بها خليتها باش ندير بها اشياء اخرى. صافي استفت كيف ما الاول على الورقه بحال هكا، ثم مشيت كندير نفس الطريقه كنلوي بنفس الطريقه اللي شفتو في الموديل الاول ديال السمك. صافي حتى كنلوي الحربول ديالي مزيان، ثم كنلصقو مع الحربول ديال الكبده. على حساب لي لا باغي كتصور، فاذا به فاش مشيت كنلقاها طفات. المهم غادي نوريكم كلشي من بعد. غادي نمشي دابا غادي ندير الوراقي بحال اللي درت في الاول 4 ديال الوراق. غادي ندير الحشوه ديال الجبن بنفس الطريقه بحال اللي كتشاهدوا معايا هنايا. غادي نلوي الحربول ديالي مزيان كيف ما غادي تلاحظوا. حشوه ساهله وصراحه كتجي لذيذه، واللي ذاقها كيبقى يتساءل على الفرماج اللي فيها، على اشنو فيها، على صراحه حتى واحد ما كيعرف اشنو فيها لداخل. واهم حاجه انها كتجي بنينه. المهم من بعد ما لوينا الحربول على هذا الشكل غادي نلصقوه مع الدجاج. هنايا حاولت نخلي لاباغي على خاطرها تشارجا باش ما نحاول نحيد لكم زعما باش نحاول نوريكم جميع المراحل. دونك باش كنلصقوا حربول بحربول في المحنشه ضروري ما واحد الطرف كنخليو، يعني كنخليو واحد شويه ديال الفراغ هنايا. الفرماج ما كيكونش واصل حتى للجنب، اي حشوه ما كتكونش واصله حتى للجنب، ضروري ما كنخليو في الجناب، كنخليو اتساع باش كنلقاو فين ندخلو. يعني كنحلوها وكندخلوا ديك الحشوه ديال الدجاج اولا داك الحربول ديال الدجاج في وسط من الحربول ديال الجبن بحال هكا. واكيد اننا كنستعنوا بداك الدقيق مخلط مع الماء اولا باصفر البيض باش كنلصقوا ما بين ورقه وورقه وباش ما كتحلش لينا في الطهي. صافي وكنبقاو كنتبتو بحال هكا باليدين ديالنا حتى كنتاكدوا انها لصقات مزيان. كنكملوا الدوره ديالنا
كيف ما كتشاهدوا. غادي نخليوها جانبا وغادي نمشيو نوجدوا الحربول ديالنا ديال السمك اللي هو اخر حربول. هذا هو الموديل اللي وريتكم في الاول، اللي دورت قدامكم، راه هو هذا. صافي كنقبضوه كيف ما قلت لكم في قبيله، كنخليو دائما في الجوانب الفراغ باش لا كان شي مشكل ولا كيخصنا نلصقو مزيان يكون عندنا بعدا ما نلصقو. صافي بالنسبه للجبن تما كنقطع الورقه، يعني ما كنخليهاش فيها فراغ كتير باش كتجيني ملاصقه مع الحشوه ديال السمك. صافي وكنلصق عاوتاني بالدقيق بنفس الطريقه، كندخل وحده في وحده. اكيد راه السيدات كيعرفوا، ولكن المبتدئات خاصهم ضروري يشوفوا هذه القضيه باش يعرفوا كيفاش كنديروا نلصقوا حشوه مع حشوه في المحنشه. صافي كنبقاو غاديين على هذا الشكل. كيف ما كتلاحظوا ان الكبده بديت رقيقه وانا كنكبر، رقيقة وأنا كنكبر، كتجي حتى في المنظر ديالها هائلة. صافي المهم وصلنا للنهاية. من بعد ما درت الحربول كامل ديال السمك غادي نقبطو وغادي نخشيه في الأسفل بحال هكا. من بعد غادي نبقى كنتكي شوية على داك المحنشة غير باش كنثبتها، لأن بحال اللي نصحتكم في الأول أن الحشوة ما تكونش عامرة حتى غتطرطق، باش فاش نديرو هاد العملية هادي تلقى اتساع باش تزيد. صافي المهم غادي الا بان لنا شي تقطيعه ولا شي حاجه نبقاو نديرو دوك لي غوتوش ما بين ورقه وورقه. غادي هنا بانت لي واحد التقطيعه غادي نقبض واحد الورقه بحال هكا صغيره، غادي ندخلها من الاسفل بحال اللي كتشوفوا، وغادي نقطع شويه تما باش ما تعذبنيش، نقبض واحد السكين ولا واحد العود ديال الاسنان وبه غادي ندخل هذيك الورقه. هذه انا كنصحكم فين ما تبان لكم شي تقطيعه وفي اي محنشه كما بغات تكون النوع ديالها ديروا هذه الطريقه هذه باش كتكاموفليو. صافي غادي نبقى كندهن الزيت والزبده على الوجه كامل بحال هكا. يعني المحنشه قد ما كانت اولا البسطيله قد ما كانت مدهونه فكتجي زوينه بزاف. غادي نقبط واحد العود الاسنان وغادي نبقى نتقب، ما غاديش نمشي للجبن، غنبقى نتقب غير الحشوات الاخرى، غادي نبقى نتقبهم باش ما يطرطقوليش. صافي تقبات هكذا خفاف. من بعد غادي ندخلوها الفرن مسخن من قبل بزاف، يعني الفرن يكون سخون على 180 درجه، نخليوها طيب على خاطرها، نطيبوها من الاسفل هو الاول وعاد داك الساعه نشعلو عليها تحمر من الفوق. غادي نخرجها وهي باقيه سخونه، نزينها بالجبن، بالحامض، بالمعدنوس، بالكرافات يعني بالقمرون. نتوما كتزينوها بالطريقه اللي بغيتوها، كتقدموها بالصحه والراحه.